السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الأخير اللي فيديو حقيبة العمرة. هنا راح نوريكم الأشياء اللي لازم يديها المرأة أو الرجل اللي يروح للعمرة. نبدأ على بركة الله. أول حاجة هي المهمة، هاد la résistance باش طيبوا. كما على بالكم في المدينة ما عندكمش الإطعام، يعني كاين حتى في مكة اللي ما عندهمش الإطعام، donc تدو هذا باش طيبوا فيه حاجة خفيفة. وهنا لازم لكم هاد la prise anglaise اللي تدخل لكم في les prises تاع السعوديه. شوفوا كيفاش جايين، فيهم ثلاثه. كما على بالكم حنا les prises في الجزائر فيهم اثنين. اذا قبل ما تروحوا ولا حتى تلحقوا تماك تشريو هاد la prise anglaise، soit لهنا soit لتما، باش تقدروا تركبوا فيها la résistance، chargeur، اي حاجه كهربائيه. انا مع الاول ما لقيتهاش، حتى الدقيقه الاخرى باش لقيتها وشريتها. هنا ال boîte هذه درت فيها السكر والملح. حوايج مهمه ما نساوهمش ثاني، التيزانات. هنا زريعه البسباس، هنا الزعتر، هذا القرنفل. هنا درت سربيته هكذا تاع نمسح بيها ماعن ولا. هنا ديت paquet مقارون، عندي ال thon، هادو كيسان، مغارف كبار وصغار، paquet تاع قهوة، des madeleines. plus درت في الدار، درت الكروكي ودرت الكروكي غلفتو. هادي الرفيس ولا المعكرة، كل واحد كيفاش يقول لها. هايليك هادي البراج، كروكي، هادو كاع تقدروا تدوهم معاكم. عندي هاد la gourde صغيره نعمرها بالماء تاع زمزم باش نشرب بها. عندي la presse، اللي يحبوا la presse قهوه. وهادو ما اكيد طباسه. ما ننساوش تانيك les bavettes. عندنا éponge تاع نغسلو بها المواعن، اسفنجه للمواعن. الصابون تقدروا تدو صابون الطرف ولا صابون تاع اليد، اي صابون يد عندكم باش تغسلوا به الحوايج. درتو هكذا في ال sachet باش ما يتدفقليش. وهادوما شفتهم يتباعوا، هذا سلك تاع باش نشرو الحوايج وزدتلو هاد les crochets، on sait jamais ما نلقاش وين نمشيو. وشنو تانيك عندي؟ هكذا شويه تاع الحلوه وشويه خليط تاع المكسرات، هكذا باش كي واحد يروح للحرم نديرو هكا في ساشيات صغار، شويه منا شويه منا، ندوهم معنا للحرم ان شاء الله. وهاد الساكوشه اللي راح نحطو فيها دراهمنا والكوارطنا اللي نسحقوهم، les papiers تاعنا. وهنا هادوما قرع صغار عمرتهم بالزيت وزيت زيتون، غلفتهم مليح، درت لهم سيلوفان وسكوتش باش ما يسيلوليش. اكيد كل واحد كاين اللي مرض بالسكر، donc يدو الماكله اللي تخرج عليهم، ما يدوش هاد الحلويات وكامل، ويدو باش يطيبوا. كاين اللي يدو معاهم حتى الخضره منا، يعني كاين اسواق تما، بصح من الافضل تدو معاكم الاساسيات كيما التمر لازم ديت منه زوج، وهذا تفاح تاني كديت منه هذا. وكل واحد واش يدي معاه، يحب يدي معاه. كاين اللي يحبوا يديو المعارك، كاين اللي يدي معاه الكسره، كل واحد واش يحب يزيد يدي معاه. كاين حوايج نسيتهم تانيك، الجبن الجبن اللي حبيتو، fromage fondu، شويه تاع ال gruyère، camembert ما يكونش طايب باش ما يخسر لكمش. وهذا اللي ما يحبوش قهوه تاع la presse، قهوه سريعه الذوبان، والحليب تاع البودره هكذا. هنا هذه الحلوى والمكسرات تقدروا توزعوهم على الناس اللي يكونوا في المسجد. وهذا ال sac اللي حنديه درت فيه une pochette هكا باش ندير فيه. الورق ودراهم. هادو des lunettes، نظارات شمسيه. ما تنساوش un marqueur باش تكتبوا في les bagages تاعكم وفي ما زمزم تكتبوا الاسم تاعكم. هنا تاني stick بدون عطر، خاتم الكتروني تاع التسبيح. هنا كتيب تاع الدعاء، وهنا كتبت باش ما ننساش الادعية والمراحل كامل تاع العمره. sac à dos باش نحط فيه قرعه تاع الماء، السجاده، المصحف ديالي، واش ندي معايا للحرم. هنا حوايج واحد اخرين تقدروا ديروهم في الحرم، هي تشرو مصحف وتحطوها في الحرم كصدقه جاريه، ولا تشرو كراسي هادوك وتحطوهم، تشريو الماء وتصدقوهم، تصوموا كل خميس واثنين. يعني لازم تغتنموا الفرصة لكل صلاة ولكل عمل، كل حاجة راهي متضاعفة تما. ان شاء الله يا ربي يتقبل من كل واحد، وربي يرزق كل واحد ويلحقكم كامل هذيك البلاصة ان شاء الله يا رب العالمين. ربي يحقق لكم كامل وش في قلبكم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في صحتكم. الى فيديو اخر ان شاء الله، سلام.